breathing and coughing exercise، تمرينات التنفس والسعال أو تمرينات التنفس والكحة. الأوتلاينز بتاعتي الانديكيشنز، الدواعي استعمالها. الكونترا انديكيشن، موانع استعمال البريزنج وكافينج اكسرسايز. وبعدين التايبس عندي بريزنج وكافينج. البريزنج ليها نوعين، بيورز ليبس بريزنج وديافراجماتيك بريزنج. البينيفيتس بقى بتاعت كل نوع من الاكسرسايز دي، يعني أهمية كل نوع أو البينيفيتس يعني الفوائد اللي بتعود على المريض من كل نوع من الاكسرسايز دي. وبعدين الاكسرسايز تكنيك، وبعدين النيرسينج كير بلان. طيب بعد كده عندي هاخد أول نقطة في الأوتلاينز اللي هي الانديكيشنز. الانديكيشنز هنا للاتنين of breathing and coughing exercise. أول نقطة عندي السو بي دي، الكرونيك obstructive pulmonary disease. قلنا ده مرض مزمن للرئة، وبيكون ليه attacks على العيان، بيحصل له obstruction للإيرويز، وبيحصل spasms في الإيروي، وبيكون حالة التنفس سيئة، وهنا بيحتاج يعمل breathing و coughing exercise. في حالات ايه كمان؟ حالات الأزمة، الناس اللي عندها أزمة صدرية والربو الشعبي. طيب تاني حاجة عندي الثوراسيك والأبر أبدومينال سيرجري، يعني عمليات جراحية في الثوراسيك كافيتي اللي هو محتوى الصدر، سواء كانت عمليات جوه الرئة أو عمليات قلب، وكمان عمليات في الجزء العلوي من البطن. طيب ده كمان يحتاج ل بريزنج وكافينج اكسرسايز. طب ايه هي الكونترا انديكيشنز؟ الكونترا انديكيشنز والموانع في حالات الانكريز انتراكرينال بريشر، زياده ضغط النخاع الشوكي او السائل الشوكي في المخ، ما اقدرش اعمل له التمرينات دي. وكمان حالات الاكيوت انستيبل هيد ونيك وسباينال سيرجري، يعني ايه؟ لو عامل عمليات في الرقبة او في الرأس او في السباينال او اللي هو العمود الفقري، ما اقدرش اعمل له بريزنج وكافينج اكسرسايز، لان برضو هزود ضغط السائل الشوكي او هعمل انكريز للانتراكرينيال بريشر. طيب وفي حالات كمان لو هو مش سيرجري او مش عامل عملية، لو هو لسه في اكسيدنت وفي احتمال وجود اصابة في الهيد والنك او في السباينال كورد، برضو ما اقدرش استبعد ان انا اعمل بريزنج وكافينج اكسرسايز للعيان اللي زي ده. بعد كده عندي النقطة اللي بعدها، هاخد بقى اول نوع من البريزنج اكسرسايز. البريزنج اكسرسايز اول نوع فيه بيورست ليبس بريزنج. يعني ايه؟ يعني بعمل بخرج الزفير بعد ما باخد النفس العميق عن طريق ضم الشفايف عشان اطول على قد ما اقدر مدة الزفير. طيب ايه هي البينيفيتس بتاعته؟ بيقولك ان هو بيعمل سلوز بريزنج، يعني بيظبط الريسبيراتوري ريت وبيهديه. بيعمل كمان انكريز الاكسجينيشن، بيساعد على الاكسجين اكسشينج وبيقلل السو 2. طيب بيكيبس الاير واي اوبن لونجر، يعني بيخلي الاير ويز اطول، يعني مفتوحه لمده اطول. بيمبروف الفيزيكال ستيت للعيان، اكيد هيحسن الحاله العامه للعيان. كمان بيحسن وظيفه التنفس listen to work of breathing. كمان بيعمل ريلاكسيشن للنيرفس سيستم، اكيد لانه هو اصلا ريلاكسيشن تكنيك، يعتبر ريلاكسيشن تكنيك زي في بيستعمل في اليوجا والمديتيشن، وبيهدي جدا الاعصاب وبيساعد على هدوء المريض وهدوء النفس وضربات القلب والحاجات دي. يعني فعلا اثبتت انها من الكوبينج او من يعني تعتبر الطرق للتفاعل او التعامل مع العصبية. عندي بقى ايه التكنيك او خطواته ايه؟ اول خطوة ان انا باخد ديب بريزنج من النوز واكتم النفس ده لمدة ثانيتين، يعني هاخد نفس عميق جدا من مناخيري واكتم النفس واعد 1 2، يعني تقريبا هكتمه لمدة ثانيتين. الخطوة التانية ان انا بخرج بقى خلاص خدت شهيق، هخرج بقى الزفير. اخرج الزفير عن طريق ان انا بمد شفايفي كده وبقفلها على قد ما اقدر، بحيث ان انا يدوب تسمح بخروج الاكسبيريشن من بين شفايفي لمدة اطول على قد ما اقدر. يعني بيقولك خرج الزفير من بين شفايفك بمدة طويلة، لا يقل مثلا عن انك تعد من 1 2 3 4، يعني على قد 4 ثواني.
تمام. يبقى ده التكنيك او يعتبر ريلاكسيشن تكنيك، وبيسموه كمان اللي هو الليبس بريزنج تكنيك، ان انت تاخد ديب بريزنج من النوز وتقفل عليه او تكتمه ثانيتين، تعد 1 2 وبعدين تخرجه ببطء شديد. طيب عندي النوع التاني الديافراجماتيك بريزنج، وده بيستعمل الديافراجم ماسلز اكتر من الابر شيست ماسل. وده ازاي بقى؟ اللي انا باخد نفس عن طريق البطن وانا باخد نفس بيحصل لها ديستنشن او بتنتفخ لبره فبتعلى اعلى من الصدر. اثناء انتفاخ البطن بيحصل تمدد كده للثوراسيك كافيتي، وعضله الحجاب الحاجز بتعلى، فبتدي اتساع للثوراسيك كافيتي، واللنج بتاخد راحتها وتتمدد وبتتملى بالاير. ده طريقة التنفس عن طريق الديافراجماتيك ماسل او التنفس من البطن زي ما بيقولوا. ايه بقى اهميته وفوائده؟ بيقولك بيمبروف البلاد اوكسجينيشن، اكيد برضو بيساعد على الجاز اكسشينج وبيقلل السو2. بيقولك بريديوز التنشن والعصبية والستريس وبيقلل الكورتيزول ليفل. طب كويس جدا. كمان لما بيقلل التنشن والعصبية بيحسن وظائف اعضاء الجسم اللي موجودة في الابدومين، يعني الابدومينال اورجانز بتكون وظيفتها متحسنة، وخاصة عملية الهضم بتكون في حالة كويسة، لان ده زي مساج كده لعضلة البطن. كويس جدا. كمان بيقولك اثناء التكنيك ده بيشيل او بيقلل اي تنشن في النك اللي هي الرقبة والكتفين اللي هم الشولدرز، لانه بياخد وضعية اللي هي للبودي اناتوميكالز المظبوطة، فبيخلي وضعية النك والشولدر مظبوطة، فبيقلل اي تنشن او سبازم في الرقبة والكتفين. كمان بيقلل البلاد بريشر طبعا، لانه بيقلل العصبية وبيقلل نسبة الكورتيزول في الدم، وبالتالي هيخلي ضغط الدم مظبوط، او لو عالي يقل ويهدى. طيب ايه كمان؟ بيقولك كمان ان هو بيعمل امبروف للاتنشن سبان، اكيد طبعا لانه عبارة عن ريلاكسيشن تكنيك، وهيشيل هيقلل اي تنشن واي ستريس. طيب ايه بقى التكنيك ده بيتعمل ازاي؟ ايه خطواته؟ اول خطوة بتاخد ديب بريزنج عادي جدا من النوز او من الماوس. خلاص اخدت ديب بريزنج، وانا باخد ديب بريزنج بستعمل الابدومينال ماسل والديافراجماتيك ماسل، فبنفخ بطني وانا باخد النفس العميق ده، فبطني البطن بتحصل لها ديستنشن وبتعلى وتنتفخ كده يمكن اعلى من الصدر. طيب بعد كده بيحصل ايه؟ الرئه بتتمدد وتاخد راحتها بقى في الثوراسيك كافيتي اللي بيوسع ده اثناء الديب بريزنج، وبتتملى بالاير. طيب الخطوه اللي بعد كده، يعني الثلاث خطوات دول مرتبطين ببعض. بطن بتستندد او بتنتفخ، الثوراسيك كافيتي يتسع، فاللنج تتمدد تتشبع بالاير اللي انا باخده اثناء الديب بريزنج. بعد كده بخرج الاكسبيريشن او الزفير عن طريق شفايفي، عن طريق ان انا برجع بطني تاني لوضعها قبل ما تنتفخ، وبتزق هنا الثوراسيك كافيتي وتقلله وبيخرج الاكسبيريشن، ولكن بخرجه برضو بمدة اطول من النوز والماوس عادي. فهنا بتساعد على ان البطن ترجع تاني لوضعها قبل ما باخد الديب بريزنج، اللي هو بيقولك الابدومين كونتراكتس انورد، يعني ترجع تاني او تتشفط لجوه يعني. بعد كده عندي الكافينج اكسرسايز، ده النوع التاني، والبنفيتس بتاعته عبارة عن ان هي بتفاسيليتيت الريسبيراتوري فانكشن عن طريق ان احنا بنشيل الافرازات اللي فيه. اكيد وظيفة التنفس بتتحسن عشان بنكحكح العيان، فبنحرك الافرازات اللي لازقة جوه الرئة، فبيقدر يطفها عن طريق ان احنا بننشيت الكاف ريفلكس، او بنساعده على ان نكحكحه، يعني بنشجعه على الكحة، فبتتحرك السكريشن دي وتخرج من بق العيان عن طريق ان هو بيطفها خارج الايرويز. هنا في الصورة دي الحالة قاعدة وواخدة السيتنج بوزيشن العادي وبتكحكح وجنبها المناديل بتاعتها. طيب هنا بقى لو هو عيان خارج من عملية، هنا بيقولك الكافينج اكسرسايز تكنيك بوست سيرجري، يعني خارج من عملية وعنده ووند. طيب لما يجي يكح اكيد الوند هيبقى مؤلم جدا. ففي اول صورة هنا على الشمال رقم ايه، النيرس هنا عاملة سبورت للوند انسيجن، يعني بتثبت الجرح. وفي الصورة بي برضو بتثبت الجرح بطريقة تانية، يعني على حسب راحة العيان، والعيان هنا
على قد ما نقدر، يا اما سيمي سيتنج يا اما سيتنج بوزيشن، عشان نستفيد من الكافنج اكسرسايز. طيب يبقى عندي ال A وال B بتعمل تثبيت مباشر للوند انسيجن. في الصورة C هي عملت فيكسيشن وسبورت بطريقة تانية، جابت تاول أو ملاية ولفتها على الشيست والأبدومين، فأخدت كل إن الجزء ده أبر شيست وأبدومين، وعلى الوند كمان عاملة له تثبيت وسبورت كويس جدا، والعيان بكحكح كده مش هيتألم من الوند أبدا. الصورة بقى رقم دي، العيان نفسه هو اللي بيثبت الوند عن طريق ان هو بيحتضن بيلو او مخدة على الانسيجن بتاعه او على الجرح بتاعه اثناء ما بيكحكح او اثناء الكحة، على قد ما يقدر في وضعية برضو يعني مناسبة ان هو يعمل الكافنج اكسرسايز. طيب ايه ده بقى؟ ده الانسينيتيف سبايروميتر، واتفقنا ان الجهاز ده مهم جدا للعيان اللي هو بوست اوبرتيف بيعمل تمرينات بيه، وطبعا بيجيبوه للعيان من قبل العملية عشان يتدرب عليه، فيبقى سهل عليه ان بعد العملية ان هو يستعمله على طول، مش لسه هيتعرف عليه بعد العملية. وده عبارة عن تيوب واصلة ل3 غرف كده فوق بعض جنب بعض، هم جواهم كور، والعيان بينفخ في التيوب دي فبيعلى الكور، وكل ما ينفخ اكتر كل ما تعلى الكور واحدة ورا التانية. ولو بيعلوا هما الاتنين بقوة نفس العيان أو بقوة النفخ بتاعة العيان بتعلى ال3 كور، وهنا يبقى فعلا بيساعد على إعادة الرئة المنكمشة لحجمها الطبيعي، لأنه بيخرج الجهاز ده مهم في الرئة المنكمشة. تمام. بعد كده عندي النيرسينج كير بلان، الاسسمنت طبعا والبريباريشن والنيرسينج اكشن اللي هو التكنيك وخطوات التكنيك لكل اكسرسايز، وبعدين دوكيومنتيشن وري اسسمنت. وهنا في النيرسينج كير بلان لازم ناكد كويس على الاسسمنت، كل النقط اللي احنا متفقين عليها ماشي، ولكن بنأكد ان احنا لازم ناخد ريسبيراتوري ريت وديبس، ونسمع، بنعمل اسكالتيشن بالسماعة الاير انتري على الشيست بتاع العيان، اسمع الرئة رايت وليفت، واسمع ابر ولور، واتأكد كويس اثناء الاير انتري ان انا سامع والعيان وهو بياخد نفس، ضروري جدا. بعد كده بقى البريباريشن ماي سيلف واكويبمنت، البيشنت نفسه والوضعية بتاعته او البوزيشن بتاعه زي ما قلنا على قد ما نقدر، يا اما سيتنج يا اما سيمي سيتنج، والانفايرومنت. النيرسينج اكشن طبعا قلنا اللي هي الخطوات بتاعه التكنيك اللي احنا لسه قايلينها على كل تكنيك، بنعمل ازاي الخطوات بتاعه الاكسرسايز، واعلمها للعيان واشجعه على الاكسرسايز دي، وبيبقى ليا دور لو هو بوست اوبرتيف وفي تيوب وفي جرح، وليا دور برضو لو هو مش خارج من عملية ولا حاجة، بنشجع العيان على الاكسرسايز دي وبنشرح له على اهميتها قد ايه. بعد كده عندي بقى الدوكيومنتيشن والري اسسمنت. يعني ايه؟ يعني بعمل دوكيومنتيشن للاكسرسايز ونوعها اللي انا عملتها، والوقت والتايم، التاريخ والوقت اللي انا عملت